عشر مباركة على أهل التقى والبر والإحسان، هي أفضل الأيام في الدنيا فكن فيها مجدا واستبق لجناني. استقبلوها بالعبادة واغنموا فضل الإله الواحد الديان. التمتع معناه أن يحرم أولا بالعمرة نعم في أشهر الحج التي أولها شهر شوال، ويأتي بها كاملة ويتحلل، ثم يحرم بالحج في نفس السنة. نعم. وسمي تمتعا لأن الإنسان يتمتع فيما بين العمرة والحج بما أحل الله له. نعم. وأما القران فأن يحرم بالعمرة والحج جميعا، أو يحرم بالعمرة أولا نعم. ثم يدخل الحج عليها قبل أن يشرع في طوافها. نعم. وأما الإفراد فأن يحرم بالحج مفردا. التلبية في النوع الأول أن يقول لبيك عمرة، فإذا شرع في الطواف قطع التلبية. نعم. وإذا أحرم بالحج في اليوم الثامن قال لبيك حجا. والتلبية في النوع الثاني نعم. أن يقول لبيك عمرة وحجا. نعم. والتلبية في النوع الثالث يقول لبيك حجا. قد دنت عشر مباركة على أهل التقى والبر والإحسان، هي أفضل الأيام في الدنيا فكن فيها مجدا واستبق